خالو عندي موضوع وياك اريد اسولف بيه. تأمرني امر خالو، قول. خالو انت راضي على نفسك؟ والله يا خالو اني معجب بنفسي هواي، بس الصراحة ما راضي على روحي. والحل شنو خالو؟ لا تخاف، صحيت على زماني. خالو اذا ما صحيت على زمانك، تدري انت مطلوب 15 مليون والعالم كلها تركض وراك. اي يا خالو، ما انا صار لي شهر يلا صحيت على زماني، انت هم على كيفك وياي. خالو بس انت بظرف صعب. خالو انا مثل الرسالة طبقت، صرت بظرف كلش صعب. خلي على الاقل اهلك يساعدوك بهاي السالفة. خالو انا شغلتين تركتها، الجقاير واهلي. الجقاير مضرة بالصحة واهلي مضرين بالسمعه. انت شنو اللي صار بينك وبين اهلك؟ غير تفهمني. خالو راح اخليك انت حكم وشوف من الغلطان بينا. خالو اني صافن، فقلت الى متى اظل عطال بطال؟ صحيت على زماني. خالو انت مو تصحى على زمانك. اي خالو صحيت ورحت قلت لهم انا عندي مشروع واريدكم تساعدوني. طم بخ قنعتهم، طم بخ شوفتهم المطعم، طم بخ اخذت الفلوس منهم، طم بخ فتحت المطعم. يا سفري خالو ثاني يوم لاوروبا واخذت فلوس اهلك. طفرت بيهم. من المذنب بشرفك؟ لا والله عمي هم المذنبين، هم المذنبين اللي ربوا عار مثلك. وباوروبا سويت؟ صحيت على زماني خلاص. خالو لو تظل نايم هواي اشرف لنا. خالو انا هناك تاذيت وتدمرت وحالتي النفسية كلش تعبت. شوف عرفت، حسيت بذنبك وتاذيت وقلت لازم ارجع لاهلي. صار عندك هذا ال homesick مو؟ لا يا homesick خالو طردوني. ليش؟ خربطت بالمقابلة خالو، سالوني ايش تشتغل؟ قلت لهم سايق مخده. المترجم عربي قال له كذاب، هاي بالعراق المخدة ينامون عليها ما تنساق. رجعت لهنا. رجعت لهنا ما عندي احد، اهلي طارديني، انت مو دائما تستقبلني تجيها قدامك. الله يخليك. اي خالو فانا سويت هنا عندي حبيبتي 4 سنوات احبها. الله. بس خالو انا قلبي كان يلعب من عندها. طبعا تركتها وسافرت. اي فسويت خليت صديقي يصادقها يعني حتى اختبرها. وصار؟ الحمد لله والشكر نجحت بالاختبار وكل شيء تمام. سوت؟ تزوجوا. منو؟ هي وصديقي. وانت ايش فيك فرحان؟ فرحان لان صحيت على زماني. على ابو زمانك لا ابو حتى ساعة السوداء. وانت سويت وراها؟ انتقمت من عندها خالي، ابن اختك هالمعرس. عافية. انتقمت منها، صادقت اختها اللي كانت مصادقه صديقي. اللي تزوجها. اللي تزوجها. خالو هذا مسلسل مكسيكي. لو عندنا وقت اسولف لك على اختهم الثالثة اللي زوجت بنت عمه امها اللي هي صارت خاله بنت عمتها. وين المشكلة؟ خالو احنا مو انخطبنا؟ هي قبل غيرت الفيسبوك مالتها سمتها حبيبه اموري. وهذا شيء زين. المفروض غير خالو، طبيت على صفحتها لقيت واحد معلق لها، كاتب لها انت كاتبه حبيبه اموري وعندك 4800 صديق، ما اقول لك بس الله يساعد الاموري. انا هناك قلت خلاص بعد هاي البنية لا هي الي ولا انا الها. اي زين سويت، انتم اصلا بعدكم على البر. يا خالو احنا مشيتين زروق، خالو احنا غير قاطعين مهر. وطلاق ومحاكم؟ اي وداينت 15 مليون حتى اسد مصاريف الطلاق. رحت لاصدقائي قلت لهم اعطوني فلوس اتداينت من عندهم، ما قصروا وجبتهن وطيتها اياه وخلصت من عندها. وشو راح اسد فلوس العالم؟ ولا تقول لي صحيت على زماني لا اكسر هاي الطبلة على راسك وراس زمانك. لا خالو مع الاسف عليك، انا بروح العزيزة هيك يصير بيه، جبت لهم الفلوس وفد شوية اعطيك اياها تروح تعطيهم اياها. عافية خالو، عافية. منين دبرت الفلوس خالو؟ خالو بعت الوراي والقدامي كل شيء. اي عافية، واحد كرامته من كل شيء خالو. مو ايش بعت خالو؟ انت ما عندك شيء لا وراك ولا قدامك. السيارة مالتك الاكسنت بعتها وخلصت من عندهم. ايش بعت؟ اللي يولون السيارة الاكسنت. مالتي؟ ايه. تعب العمر؟ ايه. فلوسي؟ ايه. بعت سيارتي. وش المشكلة؟ لك انت بعت سيارتي، لك تدري ايش سويت؟ لك هاي سيارتي شلون انت تبيعها؟ شلون تتصرف بكيفك؟ لك والله العظيم هسه راح اجيب لك الشرطة. خالو اكو واحد يجيب الشرطة على ابن اخته. اي انا اجيب الشرطة. ليش خالو ليش؟ لان انا صحيت على زماني.